السلام عليكم. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة بعد قيامك اولا بذكر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام، أرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد لدينا. قناتنا فيها أهم وآخر الأخبار السياسية والرياضية والفنية على الساحة المصرية والعربية والعالمية، فتابعونا. خلصنا ترنداتنا. عندنا النهارده فيديو مهم جدا وفيديو حصري جدا لبرنامج كلامكم. اتبعت لنا لسه طازه من مباراه الاهلي وصن داونز في جنوب افريقيا. المصريين في كل حته بيعلموا على عبد الفتاح السيسي. المصريين في مباراه الاهلي وصن داونز بعتوا لنا فيديو متصور بكاميرا خاصه. الصوره ممكن ما تكونش واضحه قوي لكن في البدايه واضحه. الفيديو بيتكلم عن حمله اطمن انت مش لوحدك ولا لتنفيذ الاعدامات. منين بقى؟ من جنوب افريقيا. والمصريين في كل حته عمالين يعلموا على قفا عبد الفتاح السيسي. يلا نشوف الفيديو مع بعض. بص بقى، تعمل اللي انت عايزه يا سيسي لكن المصريين في كل حته. الفيديو ده لسه طازه ومبعوث حصري لينا هنا في برنامج كلامكم من المصريين في جنوب افريقيا. قالوا يسقط حكم العسكر والدنيا كلها سمعت، والفيديو ده هيتشير وينتشر. وقالوا اطمن انت مش لوحدك، وقالوا لا لتنفيذ الاعدامات. وعلى فكره لفت انتباهي حاجه قمه في الروعه، ان اللي شايل اليافطه مش جمهور الاهلي بس، كان في شاب لابس كمان تيشيرت نادي الزمالك وشايل معاهم اليافطه المطالب اللي البلد هتنهض بيها بتوحد جماهير الكرة أهلي وزمالك في المدرجات. عشان كده خايفين قوي من دخول الجماهير المدرجات. عبد الفتاح السيسي بيترعب، لكن الأمل في الشعوب وفي القلب منهم الشباب أولتراس وايت نايتس وريد ديفلز وكل جماهير الكرة المصرية. والله مش هيكون أول عملية أسر في طرابلس. أبناء طرابلس هيقفوا بالمرصاد لكل الشبيحة اللي بيحاولوا يخترقوا طرابلس وهيتصدوا ليهم زي ما وقفوا تصدوا للقذافي من 8 سنين. الشبيحة في سوريا هم البلطجية اللي في مصر، المواطنين الشرفاء اللي في ليبيا، كلهم يعني معاني مختلفة لأشخاص واحدة وهم البلطجية. بلطجية في كل حتة. يلا نشوف بقى أول بوست معانا للأستاذ أحمد منصور اللي كتب وقال: كل الجرائم التي يرتكبها خليفة حفتر تجري برعاية غربية وشرقية، والضحية ليبيا وشعبها، والآن قرر الزحف على طرابلس لتدمير ما بقي منها. هذا الرجل ورث من القذافي جنونه ونزقه وكراهيته لليبيا وشعبها، لكن رجال طرابلس ومصراتة الذين قضوا على القذافي خرجوا لمواجهة حفتر دفاعا عن أرضهم وعرضهم. بعد اسبوع بس من زيارة حفتر للسعودية، خليفة حفتر خد الأوامر من الملك سلمان بالزحف نحو طرابلس. طبعا الأمر مش جاي من السعودية بس، أكيد طبعا هنلاقي الإمارات في الموضوع، والسيسي كمان مشارك وقافل على الليبيين في طرابلس. كل الخونة دول بيشاركوا مع حفتر في قتل الشعب الليبي. هدفهم قمع وقتل الشعب الليبي، لأن هؤلاء الخونة يتآمرون على أي رائحة للثورة في أي شبر في المنطقة العربية، لأن أسيادهم قالوا لهم كده: مش عايزين ثورات، مش عايزين شعب فايق، مش عايزين شعب يبقى عارف حقوقه واللي له واللي عليه. عايزين الناس نايمة ومشغولة في الأسعار والماتشات والبتاع والكلام ده كله. لكن الناس تفوق وتعرف نهضة بلدها فين والكلام ده، لازم نقضي على كل ملمح من ملامح الفهم والوعي. ده السيناريو اللي حطه الصهاينة للخدام العرب اللي بيحكموا المنطقة العربية دلوقتي. يلا نشوف حسن حمود قال ايه.
لست خبيرا في شأن ليبيا، ولكن عندما أعلم بأن أبو ظبي والسعودية يدعمون حفتر عندها أتيقن بأنه على باطل، لأن من يدعمه حكام زنادقة لا يدعمون إلا زنادقة مثلهم. توجه قوات حفتر لطرابلس بيعمل إيه؟ بيخالف كل مسارات التسوية في ليبيا، وبيفجر الأوضاع بشكل كامل، وبيدفع البلد للحرب الأهلية. مين بقى اللي خلى البوصلة بتاعت حفتر تتغير 180 درجة؟ بعد ما كان الوضع رايح في سكة الحوار، البوصلة اتغيرت وتحولت الأمور للحل العسكري. من المصالحة إلى فرض حكومة موحدة، وده تم بالقوة. من التسوية المدعومة أمميا إلى اعتماد أسلوب الحرب. مين له مصلحة إن كل ده يحصل؟ ابحثوا ودوروا ورا السعودية والإمارات وانتوا تعرفوا من صاحب المصلحة. تعالوا نشوف الدكتور محمد مختار الشنقيطي قال إيه. قال: إلى الأحرار الأبرار من أبناء ليبيا الثوار، القوى الدولية ستمنحكم كلاما وتمنح الغادر حفتر سلاحا، والأمم المتحدة ستعبر عن قلقها ثم توفر الغطاء للثورة المضادة، فلا تعولوا إلا على الله القدير، ثم على ما تفرضونه من ميزان القوة بتضحياتكم وتوحيد كلمتكم وقيادتكم، فهذه لحظة الصدق والصبر. الله على هذا الكلام الرائع اللي كله فهم ووعي. نص البوست الأولاني فهم ووعي واستفادة مما حدث في المنطقة العربية في مناطق مختلفة من المنطقة العربية، فالراجل بيفهم ويوضح وبيقول إن السيناريو بيتكرر، وبعد كده بيقول لك لا تثق إلا في الله وفي ميزان قوتك، لأن الله سينصرك إن اعتمدت على نفسك واعتمدت على الله في الأول. لا فيش حد هيقف مع الشعب الليبي غير ربنا. ربنا أولا ثم الشعب الليبي نفسه ثانيا. ما حدش من الليبيين ينتظر حاجة من أي حد في العالم. زي ما قال لك الدكتور الشنقيطي كده، هتلاقي إن الأمم المتحدة تعرب عن قلقها، وده آخرك يا معلم. وهي في نفس الوقت اللي بتعرب فيه عن قلقها هتبدأ تبعث وترسل الأسلحة الكثيرة جدا ضد حضرتك، تقلق معاك وتبعت سلاح ضدك. الكل هيقف يتفرج عليكم، ولو يعني حد اتحرك، يعني لو حد هيشجب ويستنكر ويمصمص شفايفه. مفيش حاجة هتتعمل أكتر من كده. عشان كده القرار الليبي هو في إيد أبناء الشعب الليبي بس، زي ما قلنا للجزائريين قراركم في إيديكم، والسودانيين اللي بيسطروا النهاردة تاريخ مهم جدا وبيعملوا حاجات ثورية رائعة جدا، برضو قلنا لهم القرار في إيد السودان، الشعب السوداني، القرار في إيد الشعب الجزائري. إذا ينطبق الكلام على إخواننا في ليبيا، وبقول لهم القرار في إيد الشعب الليبي وبس. نقطة من أول السطر. يلا نروح لمحمود رفعت. حين استقبل سلمان حفتر أعطاه 500 مليون دولار. هذا المبلغ تم به شراء ذمم بسيناريو تكرر من قبل في اليمن ومصر داخل الجيش المصري. يا من بعتم طرابلس، ضيعتم بلاد عمر المختار، أضاعكم الله، وستبقون بالتيه وذريتكم، فلم يبتعد أحد من مصير عبد السلام جلود الذي يهذي بشوارع باريس بما كسب. صح. يلا نروح مشاهدينا الكرام لأحمد يوسف ونشوفه قال ايه. بيقول: العدوان الثلاثي من أبو ظبي والرياض والسيسي على العاصمة الليبية طرابلس ينفذه خليفة حفتر، سيخسر حلف الثورة المضادة معركته في ليبيا، وسينتصر الشعب في الدفاع عن عاصمته. العدوان الثلاثي على الأمة الإسلامية، بن زايد والسيسي وابو منشار الشهير بابن سلمان. يلا بينا نشوف آخر بوست معانا مشاهدينا الكرام. كان زميلنا الإعلامي أسامة جويش اللي قال في البوست بتاعه: الجنرال حفتر يعلن الحرب على طرابلس، عسكري ليبي يدعمه بن زايد ماليا ويدعمه السيسي عسكريا ولوجستيا، وكلما فشل أو اقترب رحيله أغدقوا عليه من الأموال والطائرات والمعدات العسكرية ما يبقيه ويبقي ليبيا حيث هي من اضطراب ومواجهات وفوضى مستمرة. من ليبيا مشاهدينا الكرام يلا بينا نروح لموضوع تاني، وهو التعديلات الدستورية في مصر. وأول خبر معانا من الشروق نيوز اللي قالت في الخبر بتاعها: المتحدث باسم البرلمان: المشاركة في الاستفتاء على تعديل الدستور ستكون تاريخية. ربنا خلقنا مختلفين في الآراء، لكن التعديلات الدستورية لمصر وليس للرئيس السيسي. التفاصيل والتعديلات الدستورية ومجلس النواب وللمتحدث باسم البرلمان. ده كان الخبر من الشروق. تعالوا بقى نشوف المتحدث الرسمي للبرلمان بعد الكلام اللي قاله ده. تعالوا نروح نشوف
بعد كده تعليقات حضراتكم ايه على الخبر ده بعد هذه التعريضة الغير عادية من المتحدث الرسمي باسم البرلمان عن التعديلات الدستورية. شبكة رصد قالت: شنت البلدية حملة واسعة على المحال التجارية في القاهرة. بلدية ايه يا عم؟ انت مسيطر عليك الالفاظ بتاعت تركيا. هناك اسمها مجلس المدينة. شنت البلدية حملة واسعة على المحال التجارية في القاهرة والجيزة مدعومة بضباط وافراد الشرطة لمطالبة اصحاب المحل برفع لافتات لتأييد التعديلات الدستورية التي تمهد لحكم السيسي حتى 2034 وتهديدهم بدفع غرامات قد تصل الى 10,000 جنيه. ما تعليقك؟